السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال، ويلقاكم هذا الفيديو فرحانين وناشطين وماشطين. تحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لكم فيما كنتوا يا العزاز الغاليين. معكم الحمريه، اليوم بغيت نقدم معكم هذا الفيديو جديد ونهار جديد. تبارك الله، هذا الثوب ديال المخور، كيقولوا لهم مخاوير واش كيقولوا لهم. المهم انا درت ليه هاد الضريس في الكمام وفي ال col، وهو راه فيه هاد الطرز اللي فيه، هو هاد البريو ملصقينو فيه، هو فيه كيتشرا فيه. وانا درت ليه الضريس في ال col وفي الكميمات. بسم الله، توكلنا على الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. هانتوما تبارك الله كي جا واعر داك الطريس. درت تقريبا اللوينات اللي فيه، درت ثلاثة لوينات من اللوينات اللي فيه. هو فيه لوينات كثار، هانتوما كتشوفوا الموف مغلوق، الموف مفتوح، كاينين اللوينات كثار، كلشي كاين. وهاد الطريزه ديالو هو اللي دايرينها فيه، دايرينها في خفيفة وزوينه. جاني غير cadeau من واحد السيدة تبارك الله عليها، الله يعطيها صحيحتها والله يعطيها الخير. بغاتو ليا، صيفطتو ليا cadeau. شكرا ليها، تحياتي ليها، كنتمنى لها الصحيحة والسلامة وطول العمر، وان شاء الله يا ربي المزيد في الصحة والعطاء ان شاء الله يا ربي، وردوها لها في ساعة الخير. دارت لينا الحق ودارت لينا، دارت وجاهنا حتى حنايا الحمد لله، ردوها لها في ساعة الخير. تبارك الله عليها، الله يخليها لينا والله يخلي لها صحيحتها. والكميمات دايرين ليهم ديك الطريزه غير صغيرة، غير صغيرة خفيفة وزوينه، هو ملبوس في الدار من داك الشرفة وتلبسها في المناسبات. ملي الواحد يبغي يكون مخفف راه يلبسو الطويب ديالو رطاب وزوين تبارك الله، وحريري بحال فيه الخيط، بحال ماشي سخون، ماشي نيلو ماشي. والكميمات جاو زوينين بالضرس، هانتوما كتشوفوا جاو واعرين، والطريزه اللي فيها هانتوما كتشوفوا تبارك الله جا زوين. وهانتوما كتشوفوا تبارك الله الضريس تا هويا زادوا واحد الجمال، هو زوين وزادوا الضريس تا هو واحد الجمال تبارك الله. ايوا تبارك الله عليكم يا المتتبعين. تبارك الله هاد المخاور كيتباعوا مطروزين، كاين اللي يديروا ليه طرزه كبيرة، كيديروا ليه داكشي غير خفيف بحال هذا، جا خفيف داكشي وزويون. وال cuir كيكون دايرينو ليهم تا هما خادمينو ليه. انا عاد مشيت عليه، درت ليه عاد الضرس من الفوق منه، ملي فصلناه وخيطناه درنا ليه هذاك الضريس، جا تا هو واعر تبارك الله عليكم يا المتتبعين ديالنا، الله يخليكم لينا ديما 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 كتبعونا وديما كتولينا الكومونتيرات وكتشجعونا، وشكرا لكم بزاف، شكرا شكرا. كنتمنىكم تبارطاجوا ليا هاد الفيديوهات وتفرجوا في الفيديو تيكبر تيكمل، لاني ما كنديرش انا الفيديو طويل بزاف باش يجيب الملل وداكشي، كندير فيديو قصير بنادم جهد ما يتفرج وجهد ما يشوف. وتبارك الله عليكم. ها انتم اللي عندو المخاوير جابهم وبغى يفصل وخيط، حنا كنفصلوهم ونخيطوهم، واللي بغى يدير ليه الدرس كنديروهم ليهم، اللي بغى يدير ليه الراندا كنديروها ليهم، اللي بغى يخليها هكا كنخليهم. تبارك الله راه كيجيو زوينين عندنا، كيجيبوا لينا الناس المخاور نخيطوهم ليهم، ماشي يلا اول مرة وداكشي. وتبارك الله عليكم، الله يخليكم لينا ديما ديما. وشكرا لهاد السيدة بزاف، وكنعاود نشكرها ونأكد على الشكر ليها. كبرت بينا، الله يكبر بيها ودرتنا الحق، الله يجعل سيد ربي يدير لها الحق في الجنة ان شاء الله، وان شاء الله ردوها لها في ساعة الخير. وكنتمنى لها الصحة والسلامة وطول العمر، وتكون ديما فرحانة. وتبارك الله عليكم، وتحياتي لكم فيما كنتم، والسلام عليكم ان شاء الله حتى لشي فيديو اخر ثاني يكون زوين.